مساء الخير، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جيت نطلع عليكم بعد فتره من الغياب. حبيت نقول لكم سامحوني بزاف لاني طولت شويه هذه المره. يعني كانوا عندي شويه ظروف وزاد لي التليفون ومنا يعني خلاوني نطول هذه المده كامله. بصح ان شاء الله رايحه نوعدكم بعوده قويه اللي ما نزيدش نغيب فيها باذن الله. جيت وما جبتش يديا فارغين. جيت وجبت لكم هذه المملحات اللي يجيو بزاف بنان واسهل منهم ما كانش. نروح الوصفه تاع العجينه اللي عندي فيها بيضه كامله. عندي نص كاس تاع حليب يكون دافي، عندي 2 مغارف كبار تاع الزيت، وعندي مغرفه صغيره تاع خميره الخبز، ومغرفه صغيره سكر، ونص مغرفه صغيره تاع الملح، والفارينه اللي راح نلم بها العجينه تاعي. نروح مباشرة للتحضير. رايحة نجيب ريسيبيو، راح نحط فيها البيضة تاعي. البيضة بدرجة حرارة الغرفة، نضيف عليها الحليب والزيت يعني المواد السائلة. من بعد رايحة نزيد الخميرة تاع الكسرة والسكر والملح. رايحة نخلطهم مليح بالفوي بهذا الشكل، يعني حتى نذوب لي شوية هذيك الخميرة والسكر. من بعد رايحة نبدا نضيف الفرينة تاعي بالتدريج، نكمل نخلط بالفوي بهذا الشكل، يعني حتى ينسجموا كامل المكونات مع بعضهم. الان راح ندخل يدي ونكمل لم العجينه تاعي حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه كما راكم تشوفوا. لهنا العجينه تاعي تكون طريه وتلصق شويه برك في اليدين كما راكم تشوفوا، راهي باينه باللي طريه. راح نغطيها بالبابي فيلم ونخليها تريح الوقت اللي رايحه نوجد فيه الحشو تاعي. بالنسبه للحشو رايحه نجيب مقله نحط فيها شويه تاع الزيت، رايحه نقلي فيها حبه بصله تكون متوسطه، كنت قطعتها يعني رقيقه كما راكم تشوفون. نخلي البصله تاعي تذبل مليح ونضيف عليها كميه صغيره برك تاع اللحم مرحي. انا لهنا شريت قيس ب20,000، هذا ما كان كفاتني وفضلت لي منها شويه، يعني ما تحتاجش كميه كبيره. راح اطيح لك كميه ما شاء الله، والحشو ما يهزوش بزاف، ويعني تجيك معمره كي تعودي تاكلي فيها. رايحه نحرك مليح ونتبلهم بشويه تاع الملح وشويه فلفل كحل. هذا مكان رايحه نحرك مليح حتى يطيب مليح اللحم تاعي. لا انا بالنسبه اللحم تقدروا تعوضوه بالدجاج ولا بالطون كيما تحبوا. راح نضيف عليهم علبه تاع كريم فريش. انا استعملت ماتر، راكم والفتوني بها في المملحات كامل نستعمل ماتر لانه نوعيه مليحه وبنينه تحسوا فيها النكهه تاع الفرماج. راح نضيف عليها قطعه تاع جبن ابيض ونحرك مليح اللي راح يزيد لي بنه على بنه. نحرك مليح حتى يذوب لي الفرماج تاعي. هذا مكان راح نضيف عليهم شويه تاع المعدنوس. انا درت كميه مليحه تاع المعدنوس لانه في الدار كامل نحبوه، وشويه تاع زيتون اخضر. رايحه نحرك مليح هذا مكان. رايحه نحط الحشو تاعي جانبا يبرد ونولي العجينه تاعنا. لانا العجينه تاعي كانت ريحت. رايحه نروح للبلون دو طرافاي تاعي، راح نفرش فيه شويه تاع الفارينه ونحل العجينه تاعي. نستعين بشويه تاع فرينه ونحلو العجينه تاعي، نحلها شويه رقيقه ماشي بزاف وما تكونش خشينه. لا انا راح نجيب سيرسو ولا اي طابع عندك في الدار، الحجم اللي تحبيه نتيا واللي يعني يعجبك ديريه. كيما راكم تشوفوا لهنا راح نحشيها بالحشو هذاك اللي طيبناه كيف كيف. شوفوا انا درت مغرفه صغيره برك، هذا مكان تكفيني وتجي الحبه تاعي معمره. راح نزيد عليها شويه تاع جبن مبشور ونسكر الحبه تاعي، يعني نفس العمليه اللي نديروها في السوفلي كلي راكي ديري في السوفلي. رايحه نسكر مليح الحبه تاعي. هذا مكان يعني اسهل منه ما كانش. هاي الحبه تاعي كيفاش جات يعني كيما حبه السوفلي. رايحه لهنا كنت خدمتهم كامل. لهنا العجينه هذوك اللي شويه اللي بقاو لي كنت لميتهم خليتهم يريحوا شويه، يعني طيحوا لي 8 حبات، وهذوك العجينه اللي بقات لي زاد طيحت لي 3 ولا 4 على ما اظن. ليسونسيال جاني كلش 13 حبه، يعني راهي كميه ما شاء الله. رايحه نمرغد الحبات تاعي في البيض، من بعد فلاشا بلور. العجينه هذه شوفوا تجي يعني بزاف خفيفه وبنينه في نفس الوقت، واي حشو ديريه راح يجيك بنين معاها. تحبوا ديروا طون لانه ما تهزش يعني كميه كبيره في بالحشو. الان حنروح نقليهم مباشره بعد ما كنت مرغتهم كامل في لاشابلور. لهنا نجيب المقله تاعي نحط فيها شويه تاع الزيت نخليه يسخن مليح ماشي بزاف باش ما يتحرقوليش، ونحط الحبات تاعي. راح تلاحظوا بلي راح يتنفخوا شويه. لهنا كنت قلبتهم ونحيتهم. هذا مكان حطيتهم في بابي يعني ابسوربون، وهذه هي النتيجه اللي تحصلت عليها. صدقوني شوفوا يجيو قراف بنان وبزاف يعني خفاف. شوفوا تقدروا توجدوهم في نص ساعه.
هذا ما كان. شوفوا الحبه تاعي كيفاش تجي، قلت لكم من انا كان طيح لي 13 حبه، يعني الله يبارك كميه ما شاء الله بالنسبه للمقادير. شوفوا يعني كي حليت لكم الحبه كيفاش جات من الداخل. قلت لكم والحشو اختياري، ديري انت واش عندك في الدار، فضل لك شويه دجاج ارحيه وديري شويه فرماج هذا ما كان مع دنوس زيتون، وانتي درتي فيها حشوه يعني الله الله. انا خلي بالكم نحب المملحات، ودائما نحب كل مره نجيب لكم وصفه جديده تاع مملحات، يعني وصدقوني تكون عندك عرضه ولا ساهلين ومن طبنين ورايحين يحمروا لك وجهك. لا انا حبوباتي جيت نهضر لكم في واحد السوجي هكذا، جبت لكم واحد لافير صدقوني رايحين تدعيوا لي عليها. جيت نحكي لكم على واحد المنتوجات تقدمها شركه عالميه معروفه. هذه الشركه تمنح كل اعضائها فرصه يعني تاع جمال، الصحة وشفاء من الأمراض. يعني اللي حابة تشيان تخشان، اللي عندها مشاكل صحية اكزامبل الحب، لي فيرجيتور، يعني جميع أنواع الأمراض الصحية والجمالية عندهم الحل تاعهم. المنتوجات تاعهم بإذن الله راح نجربوهم وتدعيوا لي عليهم، يعني 100% طبيعية ويعني إفيكاس. الحاجة المهمة هي فرصة ربح المال، يعني باختصار ثراء مالي وصحي. هذه الشركة فيها 13 مليون عضو، يعني إذا حابة تغيري حبيبتي حياتك وتكتسبي رزق حلال رايحة تحتاجي غير التليفون وواتساب هذا مكان. يعني إذا عدتي رايحة يعني إذا عدتي صح انتيغيسي رايحة نخلي لكم رابط في صندوق الوصف، يعني ما عليكم غير تدخلوا للرابط وتنضموا معهم. يعني صدقوني بزاف بنات يعني كاين اللي حكاو، يعني بصح تاكدت قبل ما نحكي لكم على هذا السوجي راني شارشيت عليه مليح وعندي وقت، يعني ملي حبيت نحكي لكم عليه. نتمنى تكونوا فهمتوني. شوفوا راح نخلي لكم واحد الرابط في صندوق الوصف، يعني ما عليكم غير تدخلوا للرابط وتنضموا معهم. ويعني نتمنى انكم يعني ديروا فيا ثقه وتاكدوا باللي راني قبل ما حكيت لكم عليه راني تاكدت منهم 100%. حبوباتي وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى انكم تكونوا فهمتوني مليح ونتمنى تكونوا استفدتوا مني. اذا عندكم اي استفسار ولا اي حاجه ما عليكم غير تراسلوني في الانستغرام اللي راح نخلي لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف كالعاده. ومرحبا بكم كامل وتهلاو في ربحكم، والى الملتقى حبيبتي في وصفات قادمه ان شاء الله. مع السلامه ودمتم اوفياء.